السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. كما عدناكم خوتي أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم موديل بيزو 3 plus خوتي، يعني اللي خرجت بزاف شابه وبدلنا لها خوتنا كيما راكم la coiffeuse تاعها. المشاهدين تاعنا تاع بيزو 3 يعني كانت L partagée. هاد الخطرة خدمنا لكم كيما راكم تشوفوا l'armoire و les tables de nuit و les lits كامل كيف كيف خوتنا. درنا لها modification في coiffeuse، خدمناها carré وزجاجه بلازما خوتنا اللي فيها 3 tiroirs، يعني غامقين ما شاء الله خوتنا. قاعدة زجاجيه وزجاجه تاعها بلازما خوتي كيما راكم تلاحظوا، يعني ما شاء الله و bien fini. ومن الداخل ومن برا خوتنا يعني كيف كيف اللي فيها deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes كيما راكم تشاهدوا فيها خوتنا. le lit تاعها 1.60 sur 1.90، يعني capitonnage واحد كلش واحد، les tables de nuit كلش كيف كيف خوتي مع بيزو 3 وبيزو 3 plus. يعني غيرنا لكم خوتنا غير coiffeuse تاعها خوتي. وما تنساوش يعني كيما نقول دوكا راح نلاحظوها الداخل، تفضلوا فيها 3 étagères كيف كيف خوتنا، 4 دفات. ال côté هذا خوتنا فيه 3 étagères كيف كيف plus 4 دفات خوتنا، يعني حاجة ما شاء الله très très bien finie خوتنا. وال côté هذا خوتي فيه la traîne plus étagère. وال côté هذا خوتي اللي فيه 3 étagères خوتنا، يعني كيما راكم تلاحظوا plus 4 دفات. ال métrage تاعها 2 مترات و50 خوتنا. نروحو la table de nuit، la table de nuit تاعها كيف كيف مع بيزو 3، وهادي 3 بيزو 3 plus. tiroir تاعها خوتي كيما راكم تشوفوا، يعني قوي ما شاء الله. capitonnage تاعها خدمناه لكم في ال gris. ال métrage تاعها 1.60 sur 1.90 تاع les خوتنا، متر وستين على متر وتسعين. وخدمنا لكم كيف كيف خاوتي les dossiers تاعها كلش كيف كيف. يعني ما شاء الله finition très très bien finie خاوتنا. نعاود نذكركم خاوتي بيزو 3 اللي فيها coiffeuse L partagée، وبيزو 3 plus خاوتنا اللي فيها coiffeuse تاعها carrée خاوتي. ونزيد ننبهكم خاوتنا بيزو 3 يعني كيما يقول لك الحمد لله يا ربي راهي خلاصت، وجبنا لكم الموديل هذا modifiينا لكم فيه غير coiffeuse خاوتنا. كنتم مع la chambre بيزو 3 plus، ان شاء الله تكون عجبتكم خاوتنا. وكيما يقول لك يعني رانا لهنا غير باش نرضيكم خاوتي العزاز. ما ننساوش ال pack خاوتنا اللي راكم تعرفوه متابعين صفحة اثاث الثقة وقناة اثاث الثقة خوتنا اللي راكم تعرفوه. ال pack هذا خوتي اللي 3 ملايين pack D 25 اللي هو خوتنا ال matelas D 25 و sommier coffré و porte-manteau و بوف وزوج مخايد ومسند خوتنا. وال pack D 30 خوتي اللي راكم تعرفوه فيه matelas la densité تاعها 30 خوتنا، يعني D 30 و sommier coffré و porte-manteau و pouf وزوج مخايد ومسند. وما يقول لك ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا. يوم سعيد، سلام.